هادي دوك نحكي لك انا كيفاش هادي دخلت لي، قالت لي نحتاج نبعث دراهم لراجلي في مصر. OK، عندها الحكاية دركا واحد قول واحد 5 شهور، 6 شهور هكذاك، 6 شهور. L'essentiel انا قلت OK، بعثت لها، حولت لها خدمتي نحول لها. سقسيتها راجلك؟ قالت لي ايه راجلي قدام منايا. بعثت لها مرة، بعثت الزوج، بعثت ثلاثة، تبعت له غير ب30 مليون، 35 مليون، 15 مليون. روحوا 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 روح يا الزمان. بعد هذيك ما ولاتش تحب، حبست، ما ولاتش تبعت معايا، وقيلا ولات تبعت مع ناس واحد اخرين، فهمتني؟ ومن بعد هذيك عندها دوكا واحد السمانه دخلت لقيت انايا لقيتهم فاصل، لقيت السيد الفيسبوك تاعو اللي كنت نبعث له بلي هاني بعث له، لقيتهم فاصي كلش، مفاصي كلش، وهي مفاصيه كلش، disponible، non disponible. دخلت، اسمعني، انا نخدم في التحويل، عندي بزاف وانا نخدم في التحويل. يدخلوا لي، فهمتني، بنات جزائريات يقول لك نبعتو لرجالنا، finalement يطلعوا ما هم رجال هم ما والو، شواكر، هم مصريين ويصرفوا عليهم، فهمتني؟ ومن بعد في الاخر.